السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكل مشجعي نادي الهلال السعودي حوالين العالم. النهاردة إن شاء الله بإذن الله الساعة 9 بالليل مباراة الهلال والاتحاد، مباراة صعبة جدا جدا في إطار منافسات ربع نهائي البطولة العربية. المباراة صعبة لأن نادي الهلال ما عندهوش لعيبة بمستوى وبكفاءة اللاعبين اللي موجودين في نادي الاتحاد السعودي. يمكن مدرب نادي الهلال برضو قال كده، قال يا جماعة أنا عايز لعيبة عشان أعرف أنافس، سيبكم من البطولة العربية، خلينا في الدوري السعودي، خلينا في دوري أبطال آسيا، محتاجين لاعبين. لكن صحيفة سكاي نيوز عربية كان لها رأي آخر. نادي الهلال الآن وبشكل رسمي يخطط للتعاقد مع نجم من نجوم كرة القدم الفرنسية ولاعب إحدى أعرق وأكبر الأندية في الدوري الإنجليزي. قالت الصحيفة لاعب جديد في الدوري الإنجليزي على رادار الهلال السعودي. كشفت تقارير صحفية لجريدة ديلي ميل البريطانية عن سعي إدارة نادي الهلال السعودي لضم لاعب أستون فيلا الإنجليزي لوكاس ديني. وقالت الصحيفة إن الهلال الذي تعاقد مع روبن نيفز وكاليدو كوليبالي على التوالي يمضي قدما نحو التعاقد مع ديني. وأشارت ديلي ميل إلى أن الظهير الفرنسي من غير المرجح أن يكون ضمن خيارات المدرب أوناي إمري الأساسية في الموسم الكروي المقبل. وسبق للصحيفة أن قالت في يوليو الماضي أن أستون فيلا منفتح على العروض التي يمكن أن تقدم للاعبه ديني، ويتنافس الهلال وفق الصحيفة البريطانية مع بعض الأندية الراغبة في ضم لاعب إيفرتون السابق وعلى رأسها نابولي بطل الدوري الإيطالي. طبعا لما يدخل نادي الهلال في صفقة مع نابولي الإيطالي عشان ياخدوا لوكاس ديني، الهلال هيفوز بدون أي أدنى نقاش. تعالوا أعرفكم مين هو ديني. لوكاس ديني هو لاعب عنده 30 سنة، سنه كبير، ولكن هو دايما متميز في ناحية الدفاع، تحديدا في منطقة الشمال. جنسيته الأساسية فرنساوي، تحديدا من بلدة موكس. اللاعب بالمناسبة العقد بتاعه هيمتد لحد 2026. قيمته السوقية الآن حوالي 15 مليون يورو، وطبعا هيلعب مع أستون فيلا لحد 2026. ولكن واضح ان هيكون في مخالصة مالية ما بين أستون فيلا والهلال السعودي من أجل الفوز بخدمات اللاعب. هل اللاعب مفيد؟ مفيد طبعا بكل تأكيد. والمركز بتاع الدفاع ده مركز من المراكز اللي هي عاملة زي العمود الفقري، اللي هي بتبني الفريق. ممكن ما يبانش، ممكن ما يكونش نجم من النجوم الكبيرة، ولكن هينعكس أداؤه على أداء الفريق، مش بس على الفولورز أو المشتركين على صفحات السوشيال ميديا لنادي الهلال. إلى هنا انتهت حلقة اليوم، ودمتم في أمان الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.